واحد السلام عليكم على احلى واغلى متتبعين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. نتمنى هاد la vidéo لقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير يا ربي. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم، فيديو جديد اختي، روتين جديد اختي، والحماس والطاقة والحداقه والنقا والشقه، هادشي اللي كاين الكبيدات. اختي عارفاك نقيه، عارفاك حادقه، عارفاك اختي كتخملي، عارفاك اختي كتسوسي، ولكن اختي راه ضروري اختي كنعكزو، ضروري اختي كيجينا الملل، ضروري اختي كيجينا واحد بعض المرات. انا براسي نيت، انا واخا دابا المحتوى ديالي وكنصور وهذا، راه كنزيد نشوف، كنزيد نتفرج هكا في فيديوهات، كنزيد حتى انا نتحمس باش انا نحط فيديوهات، وشي كيحمس شي، وهادشي اللي كاين الكبيدات. اختي ما تنسينيش من ديك اللايكات ديالكم اللي كتفرحني، و les commentaires الزوينين ديالكم، وال partage للقناه. وشكرا للناس اللي تزادت عندي في القناه، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، والدار داركم والهلا يخطيكم، والناس القدامين الله يسهل عليكم، وشكرا لكم بزاف. نتوما وليتو موالين القناة وليتو موالين الدار، كنقول لكم نتوما شكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم، والله يسهل على الجميع. كاع اللي كيتمنى شي حاجة الله يعمر ربي يسهل عليه فيها ويحققها ليه، واللي كتمنى الزوج الصالح الله يسهل عليه فيها، الله يسهل عليها، واللي اي واحد كيتمنى شي حاجة الله يعمر ربي يسهل عليه فيها. ايوا الكبيدات كما شفتوا هنايا رانا خملت هاد الصالون، غادي نخمل البيت، غندور هكا بالدار، نضرب عليها بواحد الفركه، ومعايا السيدة وانا وياها ايدي بايدها، وهي معاوناني وانا معاونة معاها، والله يرزق الجميع يا ربي، والله الله يحنن فينا عباد، وحتى حنايا الله يجيب من يحنن فينا العباد. انا مجربه تماره ومجربه الخدمة عند الناس ومجربه. علاش هادشي؟ الانسان اللي تيكون دايز من واحد البلاصة كيكون يحس بخوه المسلم. هادشي اللي كاين. حتى هي مسكينه الله يعطيها صحيحتها والله يعاونها على بنيتها والله يسهل عليها. معاونة انا وياها هكايا يدي بايدها، وهادشي اللي كاين. والله يرزقنا والله يرزق الجميع يا ربي، والله يعطينا من نعطيو، والله يسهل على كل واحد. حتى شي حاجة ما ساهله البنات، حتى حاجة ما ساهله، لا الخدمة لا برا ولا لداخل. انا دابا تيقول لك راه انت خدامه زعما كاين غير في دارك، راك زعما ساهله. لا اختي ما ساهلاش. انا دابا يا ناعسه ساعتين تقريبا ولا ما كاملاش، ناعسه حتى 6 ديال الصباح وفايقه مع 8 ديال الصباح. جات عندي السيدة مع 8 ديال الصباح، 8 ديال الصباح انا فايقه مازال ما نعسش. كنت كملت انا وياها وسميتو عليه وطيبنا الغدا وتغدينا وداكشي اللي قسم الله. المهم سالينا بكري، بكري سالينا. ودابا كنمونطي لكم في الفيديو. الى كتاب هذا الفيديو غادي نحطو لكم اليوم، ما كتبش نحطو لكم من بعد، حيت عندي فيديو واحد اخر ديال التقضيه، هذاك هو اللي غادي نحط لكم يمكن اليوم ان شاء الله. ايوا نتمنى اختي ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ما تنسونيش من اللايكات ديالكم البنات والخوت والخواتات وكاع اللي كيتابعوني وكاع اللي كيباغي لي الخير، الله يسهل عليكم. وحتى اللي عا كيتفرج ما كيدير حتى شي حاجة حتى هو الله يسهل عليه، ماشي مشكل. المهم بعدا كاين اختي راكي كتفرجي فيا واخا ما كديريش لي لا لايكات لا les commentaires لا والو، المهم اختي راكي كتفرجي فيا. ايوا هادشي اللي كاين. تبعوا معايا الفيديو ولا ما نبقى نزيد نكثر معكم الهضرة حتى نتعلم ان شاء الله كيفاش نبدا نمونطي بواحد l'application اخرى، ونبدا ندير لكم هكا مرة غير موسيقى مرة بلا ما نبقى نكثر عليكم في الهضرة. اوه يا ربي باقه دابا من حزاز ولا من يجيو. صافي البنات، انا راه جاني زعما كاين ما تعذبناش بزاف في السوسان، لحقاش ماشي خرجت الصدر كلهم على برا وخرجت كلشي وبقيت حطيت غير، درنا غير جهة بجهة، جهة بجهة هكا. البلاصة اللي سيقناها كنرجعوا لها الفراش ديالها. صافي مسحت ليا هي مسكينه الشرجم، مسحت انا الشرجم الاخر وصافي. ما مهم ماشي شي حاجة اللي كثيرة. صافي دزت البيت الثاني هكا، غادي نحيد هذوك الطلامط، غادي نديرهم يتصبنوا. المخاد غنشوف غير اللي مسخه حتى هي اللي غنديرها تصبن، ما غاديش نصبن كلشي حيت يلا كنت مصبناهم. صافي حتى هويا نفس الشكل، حتى هو غادي ما غاديش نخرجو على برا، غادي نخليه غير تما كاين، غندوز حتى هو غير بالقنت هكا. صافي ونمسح ليه الشرجم ديالو ونرجع، ما غاديش نفرشو، غادي نرجع غير واحد فوق واحد حتى ينشفوا لي الطلامط ونلمطهم وعاد باش نقادو. ايوا لهلا يخطينا نقايا البنات، والله ملي كتنقى الدار وكتبقاي تشمي الرويحه يا اختي، ريحه جافيل وريحه سانيكروا كتحلك الشهية كيجيك الحماس اختي. لهلا يخطينا نقا، والله يلقينا من الذنوب، هادشي اللي كاين. ما بغيتش نسرب لكم الفيديو، بغيت نخلي معكم فيديو كما هو، كنصور معكم اي حاجة بعفويه، اي حاجة كنصورها معكم كما هي، كما ما كنقص حتى شي حاجة، ما كنقصها من الفيديو، كما كنصور الفيديو كما كنخليه كما هو. المهم كيما شفتوا البنات حنا تعاوننا، يعني وحده ما كتكل على وحده، ماشي صافي عندي السيدة غنجلس وغادي غنتعاون انا وياها باش دغيا نكملوا. انا نمشي حتى انا نقضي شغلي وهي حتى هي تمشي عند وليداتها، وهكا ندوزو وقتنا. ايوا اختي انا درت تيدو جافيل صافي، غادي نحك هاد المراح كله مزيان، هاد الارض كلها غنحكها مزيان صافي، ونكرط ونسمتو عليه وندير ثاني كروه. ايوا نتوما يا معايا الكبيدات، نتمنى نكونوا حمسنا بعضياتنا، نتمنى نكونوا كنشجعوا بعضياتنا ومنها كنعطيو حتى افكار لبعضياتنا اللي. اي واحد شاف شي حاجة اللي ماشي عنده شي زعما كاين شي فكره، عندك اختي شي حاجة تقدري اختي تقوليها لي في les commentaires، وانا كنقرا les commentaires كاملين، و les commentaires اللي كيعجبوني ومحترمين راه كنجاوب عليهم، واللي ما كيعجبونيش الله يهدي ماليهم. واخر حاجة البنات اللي كنحماق عليها، واش نتوما كتحماقوا اختي على هاد المرحلة هادي ديال البخور؟ البخور يا اختي ملي كتنقى الدار وكتجمعي اختي كيحمقني البخور، كيسطيني اختي ريحه البخور. صافي اختي كنبخر هكا الدار صافي، والغدا راه دايرة كيطيب. انا جات عندي الوالدة راه فين جالسة وصافي. وهادشي اللي كاين الكبيدات، ما تنسونيش من اللايكات ديالكم وال partage للقناة، و bisous ليكم.